يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي إخواني المشاهدين، اليوم راح نقفف هاي الدجاجة البيضة الحلوة. طبعا هذا البيض اللي عليها بيض اصطناعي حتى تحفزها على تحفزها على القف، تخليها ترقد. إذا مثلا عندكم دجاج وما راقد أو هو يبيض ماكو مشكلة، تخلي تجيب بيض اصطناعي موجود بسوق الغزل أو بالمحلات مال البيطرة، بيض اصطناعي مال دجاج. تجيب لك فد 10 بيضات وتخليهن بالمكان اللي بيضن بيه، فأي دجاجة تشوفهن ممكن أي وحدة من عندهن راح تحن وراح ترقد على البيض. هسه هاي راقدة صار لها يومين، أنا أخليها ترقد يومين يلا أبدل البيض مالتها حتى ما تنفر. مو من أول يوم، أنا أبقيها يومين حتى تبقى راكدة وتستقر.